السلام عليكم les amis، لاباس بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بخصوص كيف ما كتبت لكم في العنوان، الموضوع ديال برنسيسة وعماد، هما فعلا الخبر موثوق بانهم خرجوا في prime الخامس، من مصادر خاصة انا كنعرفهم، شي اصدقاء ديالهم كانوا كيكونوا معاهم بزاف، اكدوا لي بانهم فعلا هما خرجوا. وبخصوص الموضوع بانهم غادي يخرجوا ويبقاو يعملوا واحد باش يعاودوا على الاسرار ديال البرنامج وكيفاش خرجوا، هادشي ما يقدروش، حيت هما قبل ما كيدخلوا البرنامج كتكون واحد ال contrat من الشركة المنتجة ديال البرنامج، كتحتمهم على انهم ما يتكلموش على اي حاجة، ما يبقاش يعاودوا اي حاجة. ديك الشروط ضروري خصهم يلتزموا بها، حيت هما اصلا سناو مع الشركة المنتجة ديال هذا البرنامج. هاد العقد هذا كيحتم عليهم انهم ما يبقاوش يبوحوا بالاسرار ديال البرنامج بزاف، حيت كاين بزاف ديال الخبايا ما يقدروش يبقاو يعاودوها بلا غير هكاك وصافي. الا عاودوها غادي يكون عندهم واحد اجراء قانوني، غادي يتبعوا بزاف ديال الحاجات اللي اليوم حاليا ما يقدروش عليها. فلهذا ما تبقاوش تبحثوا على شي حاجة ما كايناش وتبقاو تالفوا من عندكم، تعملوا واحد بروباغندا.